السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بنكلمكم عن طريقة تنظيف الفلتر. شو هي الطريقة الصحيحة لتنظيف الفلتر؟ هل نقدر نستعمل اللي هو المضغوط؟ لا، يفضل ان ما نستعمل اللي هو المضغوط. ليش؟ لان الشركة ما تنصح بهذا الشيء، لان اللي هو المضغوط ممكن يوسع الفتحات الصغيرة في الفلتر، في الخلقة مالت الفلتر، فيوم تتوسع هاي الفتحات الغبار يدخل داخل الماكينة. فبنراويكم اليوم شو هي الطريقة الصحيحة لغسل الفلتر وتنظيفه واستخدامه مرة ثانية. السؤال اللي كل حد يسأله، متى أنظف الفلتر؟ الفلتر لازم يتنظف تقريبا كل 2 ل3 شهور، 3 شهور أحسن. إذا تسيرون البر يمكن كل شهر حتى، أو كل أسبوعين. إذا تسيرون البر وايد والفلتر فيه رملة يفضل أن تنظفونه بعد مدة أقل، لكن غالبا 3 شهور أوكي. فعقب 3 شهور تشوفون الفلتر طلعونه وتنظفونه. خلني أراويكم الفرق بين فلتر نظيف جديد وفلتر خايس. هني عندنا فلتر خايس، هالفلتر ما منظف من زمان، مثل ما تلاحظون الفلتر مغبر ولونه مسود، شوفوا حتى الفتحات الصغيرة مسدودة بالغبار. بالمقارنة عندي هني فلتر جديد ونظيف، نفس الفلتر كينن، شوفوا الفلتر كيف فتحات نظيفة وما فيها غبار، ولونه احمر من الايل مال الفلتر. اما هذا نرجع له مرة ثانية مغبر وخايس. اول شيء بنسويه هالفلتر لازم نطلعه برا، فببدأ وابطل البرغي ماله. اوكي، عقب ما خليته وسيع الرنج بسحب الفلتر على برا وبطلعه. هالفلتر طلعته زين. شوفوا من كثر ما الفلتر خايس حتى ايدي خاست منه. فالفلتر مثل ما تشوفون وايد خايس ويحتاج ان ننظفه. فالحين نبدأ عملية التنظيف. شوفوا الفرق، هالفلترين نفس الشيء، اثنيناتهم كينن، بس هذا جديد ونظيف، هذا مستعمل وايد وخايس. الحين بنخلي هذا نظيف مرة ثانية ونقدر نستعمله بدل ما نشتري فلتر ثاني جديد. اول شيء بتسوونه تشترون الريتشارجر كيت مال كينن. الريتشارجر كيت وايد رخيص، 55 درهم بس، ومو باستعمال مرة واحدة، تقدرون تستعملونه كذا مرة. فهذا الكيت اللي عندنا داخله فيه شيئين، في آيل حق الفلتر وفي بخاخ تنظيف. فخلنا نبطله ونشوف شو داخله. خلنا نفتح الريتشارجر كيت ونشوف شو داخله. هذا ما يتبطل. زين، هذا اول شيء الاير فلتر كلينر، هذا مال التنظيف، فنحطه على صوب. وهذا الثاني اللي هو الاير فلتر اويل، هذا الايل اللي بنستعمله. بداية بنستخدم بخاخ التنظيف. ببدأ ابخ الفلتر بالكلينر البخاخ. ليش؟ لانه بيخلي الغبرة اللي على الفلتر تستوي اسهل ان نطلعها بالماء. فاول شيء نبدا نرشه، ونرشه من داخل ومن برا. لكن شيء مهم لازم تنتبهوا له، لا تخلون هذا ينشف على الفلتر، لازم يتم الفلتر خرسان. فعسب شي عقب ما نبخه ونخلص بنحط الفلتر في مكان بارد داخل لمدة 10 دقائق بالضبط. الحين بخيته من برا، ابخه من داخل بعد. من برا كم من بخه. الحين اسير احطه داخل عساس انه ما ينشف وتريح 10 دقائق. عقب 10 دقائق ببدا اغسل الفلتر، اغسله بالماء بس من داخل لبرا، ما اغسله من برا ولا الغبار بيدخل في الفلتر اكثر. فابدا اغسله من داخل. لاحظوا الماي كيف خايس، ها كله من غبار الفلتر.
نظفوه من كل مكان، من تحت ومن فوق. الحين لازم قبل ما نحط الايل على الفلتر نتريا الفلتر ينشف. عسب نخليه ينشف اسرع بنرشه هو شويه من داخل، بس مو من قريب، مو بقريب الفتحات مالت الفلتر، لا من بعيد بنرشه هو خفيف بس على اساس انه ينشف اسرع. الحين بخلي الفلتر هني لين ينشف، ما ابدا احط الايل لين ينشف الفلتر، ما يكون خرسان مول. اذا الفلتر ما نظف عدل من اول مره، عيدوا الخطوات اللي سويناها توا مره ثانيه. تاكدوا ان الماي اللي يطلع من الفلتر يكون نظيف والفلتر خلقته تكون نظيفه. عقب ما ينشف الفلتر نبدا الخطوه الاخيره. قبل ما نبدا وياكم الخطوه الاخيره اللي هي نحط الايل على الفلتر، لاحظوا وياي كيف استوى الفلتر. كان مسود، الحين مو مسود، تلاحظون انه نظيف، الفتحات ما فيها غبره. بعد ما ينشف الفلتر نهائيا نبدا نرش الاويل. الاويل نرشه يعني تقريبا على مسافه 2 ل 3 انش من الفلتر، ونرشه كل مكان. اذا عقب ما خلصنا لاحظنا ان في بقع مو بحمراء مثلا او مكان احمر مكان مو باحمر، نرش عليه مره ثانيه. عقب ما نخلص رش الايل نتريع 20 دقيقه. عقب 20 دقيقه الفلتر يكون امتص الايل ونقدر نركبه في الموتر مره ثانيه. مثل ما تشوفون لونه الاحمر يخلي الفلتر كله احمر. قبل ما تركبون الفلتر مره ثانيه تاكدوا انكم تنظفون البوكس اللي كان فيه الفلتر، نظفوه عدل، ما يكون فيه غبره، ما يكون فيه رمله. هذا الفلتر عقب ما نظفناه الحين بنحطه داخل. عادي لو شويه الاويل اللي على ايدكم ها عادي لانه بعده خرسان، بس هالايل شو يسيبه يتبخر بالهواء، فلا تحاتون الايل. فبحطه داخل وبركبه. تأكدوا انه راكب عدل، تجيبون الرنج فوق وبتلفونه بالبرغي. الحين بتيتون البرغي، اوكي؟ تأكدوا انكم تيتونه عدل، لانه اذا ما كان راس يمكن يليك فيطلع يدخل هو من بدون ما يمر على الفلتر، فتأكدوا انه راس لين اخر شيء. لاحظوا الحين كيف الفلتر رد احمر ورد نظيف، شكله حلو واداءه افضل وايد من الفلتر يوم كان خايس. هذا الفلتر الجديد اللي ما استعملناه ولا مره. شوفوا الفرق بسيط جدا، مع ان هذا استخدامه تقريبا اكثر من 6 شهور الفلتر القديم، فتشوفون انه ماشي وايد فرق. فهذا الفلتر يمكن تحتاجون تغيرونه عقب سنة سنتين، ما عندكم مشكلة، بس أهم شيء نظفوه كل 2 3 وحافظوا على نظافته. بهذا نكون خلصنا الفيديو وياكم اليوم. لا تنسون تشتركون في القناة عسب تشوفون المقاطع الجديدة، وإذا عندكم أي اقتراحات اكتبوا لنا إياها في التعليقات وبنرد عليكم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.